السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ كلشي بخير في امان الله. نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناة يوميات livreur كازابلانكا. بعد بسم الله وتوكلنا على الله، جيتكم بهذا الفيديو جديد ديال اليوم. غنعاود لكم فيه على واحد القصة وقعت ليا. كنت livrيت واحد la commande، livrيتها الاخوان، وديك la commande انا livrيتها عادي كاي commandeات، من ضمن واحد العدد كبير ديال les commandes اللي كن livrer. نتوما عارفين les commandes راه كت livrer نهار مورا نهار، قطرة قطرة كيحمل الواد. المهم بقاو معايا الفيديو حتى الاخير، وما تنساوش تدعموني ب like و abonner و partage. تعاونوا مع خوكم ال livreur طلع ليه القناة ديالو، وشكرا، الله يجازيكم بخير. المهم واحد الصباح كسائر الايام العادية ديال ال livreur، زيت les commandes اللي كانوا عندي. بعد ما هزيت les commandes اللي عندي غادي كن livrer عادي خدام، كنعيط وحده بوحده وحده بوحده، غادي مع normal، يعني ما كاين حتى شي حاجة. المهم جاتني واحد la commande، كانت جاتني انا باقي عاقل عليها في الوسط ديال النهار. ديك la commande جاتني في الوسط ديال النهار. هذا الاخوان راه الشارع عبد اللطيف بن الدور، جاي من rond-point des sports وغادي خارج للزرقطون. المهم الاخوان كما ذكرت لكم من قبل، غادي كن livrer عادي، عيطت واحد la commande، جاوبتني السيدة مولاتها عادي، فين قالت لي في البلاصة الفلانية. كانت عندها ديك البلاصة، كانت عندها ديك البلاصة في شارع القدس الاخوان، شارع القدس بالضبط حدا مدرسه الاندلس. المهم الاخوان جاتني ديك la commande، عيطت لمولاتها، طلعت عندها، وصلت ابيا ما عليا، وصلت بحال هكذا، عيطت ليها قالت لي فينك اخويا بالضبط؟ قلت لها انا في البلاصة الفلانية اللي درت معاك فيها، انا واقف حدا المدرسة من جهة المدرسة، الفاصل اللي فيه المدرسة. صافي automatiquement هي قالت لي انا جاية عندك، انا جاية عندك. ديك la commande ديك النهار كان فيها واحد la marque ديال واحد البانطوفه، واحد البانطوفه الاخوان كانت دايرة شي 900 درهم الاخوان، بانطوفه ب 900 درهم. المهم جبدت الامانة، يا ربي تسمح لي الاخوان قبل ما نجبد الامانة، جاو عندي الناس اللي هما جات عندي داك السيدة وجاو معاها ثلاثة ديال الرجال، وجات معاها واحد السيدة وحده اخرى، جاو عندي خمسة. ها هي اخويا جبدنا البانطوفه، تشوفوا النمرة، عطيتهم الاخوان جبدوا البانطوفه. قيسات هاد السيدة في رجليها، وهذيك السيدة هي ما كت بحال قلتي من داك النوع اللي هو ما كيقدرش يهضر بزاف، ولا يعني ماشي شي وحده اللي هي كما كنقولوا شي وحده قاصحة. ديك السيدة اللي معاها وداك الرجال اللي معاها ثلاثة، واحد دري jeune وواحد الراجل بعقلو moustache، داير بحال شي mafiosi ديال اش غنقول لكم الاخوان، ديال هادو ديال امريكا اللاتينية. سبحان الله العظيم عاقل عليه. قيساتها قالت لها جاتك مزيان؟ قالت لها جاتني مزيان. قالت لها قلبي مزيان، شوفي مزيان. انا عادي كنقول هاد الناس جاية السيدة ممكن اول مرة تقدات من الانترنت، عادي خايفة لا توقع لها شي مشكل ولا شي حاجة. قلت انايا عادي غادي معاهم عادي. واحد شوية. اييه، خداو ديك البانطوفه، كانت عندي انا في واحد le sachet وكرتونه ديالها وداكشي، خداوها وتخشى السيدة في ال sachet ديالها، خشاتها في ال sachet. ويهضر معايا داك الراجل اللي معاها، قال لي خويا ما غديش هاد البانطوفه هادي. تخيلوا معايا الاخوان، انا صحابو كيضحك معايا، قلت عادي كاين الناس كيكون فيهم روح المداعبه والمزاح. قال لي خويا ما غديش هاد البانطوفه هادي. قلت ليه علاش اخويا؟ قال لي هاد البانطوفه هادي، هاد الناس اللي تقدينا من عندهم هاد السلعة هادي، راه اخر مرة راه جاتنا واحد la commande هادي اخويا دابا شي 15 يوم. ديك la commande كان جا فيهم des produits فيها الريحة والماكياج وشي تخربيق، لقاو شي produit فيه المشكل، واش مزور واش هادي، المهم produit كيقولوا هما ماشي authentique، داكشي اللي داروا فيه مع مواليه وداكشي. قال لي يا خويا راه ليفريتينا انت اللي ليفريتينا، وسير انت اللي ليفريتينا. وبليماره السيدة راه هي هادي مولات la commande، هذيك السيدة اللي قلت لكم هي اللي ما كتهضرش ومخلوعه. انا كنشوف فيها كتقيس البانطوفه وفي شكال جاتني دربانه، ولكن ما ديت ما جبت الاخوان في هذيك اللحظة. هي هادي. قال لي وجبتيها وخداها من عندك واحد الدري. قلت ليه يا خويا ليفريت هنايا انايا في هاد الزنقة اللي قبل دخلت انا للزنقه. قلت ليه، قال لي اييه. قلت ليه دخلت للزنقه وليفريت الدريه، جبت لي واحد ال coffret يا ربي، كان coffret وكانوا معاه des produits وحدين اخرين مكملين بهم la commande. كانت la commande فيها شي 800 درهم ولا بحال هكذا. قال لي خويا راه دابا ما غاديش هاد la commande هادي، جايبين معاهم ديك les produits اللي هما ماشي ما عجبوهمش، هادوك les produits اللي ما عجبوهمش جايبينهم معاهم، هما جايبينهم. قال لي غتاخذ هاد les produits. قلت ليه اسمح لي خويا انا راه livreur، حنا هاد الناس راه ما عندناش بهم علاقة. الناس خويا حنا تقنا في هاد الناس هادو وخدنا من عندهم les produits، عيطنا ليهم مباشرة ملي جات السيدة من الخدمة، ملي جات السيدة من الخدمة وخدات هذاك le produit عيطنا لهم مباشرة. قال لي وما جاوبونا، قلنا لهم راه داك ال produit ترجعوا لينا فلوسنا ولا غتبدلوه لينا ولا هادي. المهم نخليو هاد السيد يبلاصي ونكملوا الهضرة. كما قلت لكم الاخوان، اسمح لي اخويا انا خصني نعيط ال responsable ديالي، هو اللي غادي يقول لي اش غندير في هاد الحالة هادي. قال لي اخويا عيط responsable ولا عيط اللي عجبك، دير اللي عجبك اخويا، حتى هاد الناس خصك تورينا فين كاينين بعدا. قال لي بحال هكا، قال لي هاد الناس تورينا المقر ديالهم. قلت ليه اسمح لي انا راه livreur، ها la procédure، حتى انا عطيتهم خاطرهم حيت هو من حقهم. قلت لهم ها la procédure كيفاش كتمشي la livraison، راه حنا service ديال les livreurs كي livrer، كاين الناس مسؤولة كدير ramassage، كتكون كتعرف les adresses المقر ملي كتهز السلعة، وكاين responsable ديالنا هو اللي كيديسباتشي لينا les zones. وكما قلت لكم الاخوان، هذا المعرض الدولي الاخوان، الدار البيضاء، هذا الدار ديال جامع الحسن، هذه هي أكاديمية ديال الفنون التقليدية. يعني هما حنايا حديتو مخزن كنساراو شوية. وهذا الإخوان قلت لهم هذا الشيء كنشرح لهم، قلت لهم من حقكم اخويا ال produit جاوبوكم الناس، كان خاصهم هادو بلا الشيطان الرجيم قلت هاد الزنقة، كان خاصهم يجاوبوكم. دابا هما جاوبوهم في الاول ديك النمرة ومن بعد بلوكاوهم. بلوكاوهم، ما بقاوش جاوبوهم، ما داروا معاهم حتى شي حل، قالوا غادي ينساو. شنو القراية ديال موالين السلعة؟ كيفاش قراوها؟ قراو بان هاد الناس هادو راه automatiquement غادي ينساو. داك الناس ما نساوش، بدلوا النمرة وداروا adresse وحده اخرى، داروا غير الشارع ولا هادي. انت عارف مول السلعة ملي كيكون باغي la commande صافي، هي عيط لك ال livreur، يعيط لينا، عيط ليهم، داروا نمره وحده اخرى، داروا سميه وحده اخرى. ما عندي ما نتسالهم هاد الناس. هاد الطريفة هادي اللي وقعت لي انايا، كنحمد الله انايا عرفت بالحنكه ديالي وبحكم التجربة ديالي المتواضعه، الاخوان، عرفت كيفاش نسير مع دوك الناس الامور ديالي. شو سبحان الله العظيم. هذا السور الجديد الاخوان، هنا فين كاينه la marine royale، كاينه المدرسة ديالهم، وكاينه حتى القاعدة تاع la base ديال la marine royale، البحرية الملكيه، مركز التكوين البحرية هو هذا. وما تنساوش الاخوان دعمونا ب like و abonner و partage، لايكيو وتعاونوا مع خوكم. رانا كنت عيان شوية وما قدرتش ندير لكم فيديوهات، ودابا واخا هكاك رانا واخا الله يجيب الشفاء للجميع وعواشر مبروكه. المهم شديت الاخوان، انا فعيطت responsable ديالي كنلقاه occupé، كنعيط ليه كنلقاه occupé. الاخوان شوف اش غندير انا. بحسن الصدف عندي انا ديك ال numéro ديال هذاك ال responsable ديال هاد الناس اللي كيبيعوا هاد السلعة هادي، عندي النمرة ديالو انايا. علاش؟ بحكم الاحتكاك ديالي مع ال client وكيوقع شي مشكل، شي article وهاد المشاكل كتوقع، كنتصل به انا هو، كنعطيها ليا ال responsable ديالي في la société ديال la livraison. ملي كيوقع ليا شي مشكل في شي commande ولا شي حاجه، سواء مولاها ما كيجاوبش ولا هادي، كنحاول نعيط ليه. هي هاديك عيطت ليه جاوبني، قلت ليه كي دايرة السي فلان؟ لاباس بخير صحيحه الحمد لله. قلت ليه رانا عيطت لك، رانا وقع لي واحد المشكل هنايا، قلت ليه راه واحد la commande كذا كذا، هادي الرقم كذا كذا، عطيتو ال code BL ديالها وداك الشيء، bon de livraison كيطابيها هو automatiquement، كيطابيها الاخوان كيعرفها. طابها قال لي هي عندها بانطوفه وهادي. قلت ليه واحد la commande رانا سقيت هنايا، الناس كيتسناوني وراه شنقوا عليا وقال لك غادي نديو هذا ال produit هذا وغنرجعوا لك هذا ال produit هذا، جايبينو ليا بال BL ديالو، انا كنشوفو ماشي حتى قد قد في الثمن، ونفس هو نفس الشركة عنده كل مرة كيطيحوا على بياسات زوينين وهادي. وديك البانطوفات راه كانوا زوينين صراحة، باعوا شرا فيهم مزيان، عمري انا سمعت فيهم شي réclamation في les livraisons ديالي الاخوان. نتمنى من الله الصوت يكون مسموع مزيان، ونتمنى من الله تعجبكم الطريفة هذه. هذه كنديرها الناس ياخذوها للعبره ويعتبروا منها، ونتمنى من الله تفيد الاخوان جميعا، لا اللي كيشري لا اللي كيليفري، يعرف يتصرف مع le client، كيفاش تعرف تتصرف مع le client. هي هذيك الاخوان، هادو راه les marinas، هادو les tours cristal، نوريهم لكم الاخوان باش انا القناة ديالي المحتوى ديالها راه كيوري les zones وكيوري les adresses وكيوري البلايص اللي فيهم كيجيو فيهم les livraisons. هادو هما les marinas، راه فيهم بزاف، فيهم l'Ivoire وفيهم tour Cristal وفيهم هادوك الداخل الجداد، راه هادوك ديال السكن شوم، هادوك الاخوة راه ديال السكن، وهادو اللي من هنايا ادارات، هادو تا هما ادارات، راه اغلبية كيجيو فيهم les commandes، كيجيو الناس هنايا خدامين، كي راك عارف النهار الحد في القد، يلا يلا. هما هادو دابا كيجيو في الخرجه ديال ال souterrain الجديد، الخرجه ديالو من جهة جامع الحسن الثاني. اللي باغي يجي يقصد المارينا وقال لي شي واحد les tours Cristal ولا les tours Ivoire، راه automatiquement لا جا من الجيش الملكي محكمة الاستئناف جايب طوموبيلتو، راه يهبط مع ال souterrain، يهبط نيشان الاخوان، يخرج هنا يبلاصي. هما les tours راه فيهم بزاف ديال les sociétés، les grandes sociétés كبار. المهم نكملوا الفيديو ديالنا. هما الاخوان عيطت ليك دابا هاد الناس هي انا راه السيدة ملي هضرات معايا وهادي وراتني le produit انا عاقل عليه، وتليفرا هادي شي 15 يوم ولا شي 20 يوم الاخوان باش ليفرا، وما بقاو تلقاو لها الحل ديالها. هي هذيك الاخوان. قلت ليه دابا راه le produit، الناس راه رزقوا ولاد الناس. قال لك هذا ال produit اللي خدينا من عندك في الاول فيه 800 درهم، وهاد البانطوفه دايرة 900 درهم، وعجبات هاد السيده، غيزيدوك 100 درهم وغادي ياخذوا ديك le produit وغيردوا لينا le produit ديالنا. صافي، هو كيعرفني، قال لي صافي زكريا، جيب le produit الاخر وخذ عندهم 100 درهم وعطية البانطوفه. هو راه جاتو مزيانه من الجنة والناس، اما هو راه كانوا يديو ليه كلشي باش نكونوا واضحين، وكانوا كاع لقاو شي مشكل لا قدر الله. انا ما غنشوف الاخوان، انا livreur، حنا دايرين contrat، الناس ديالنا راه le contenu الداخل ديال le colis راه ne concerne pas حنايا la société ديالنا، وما عندناش فيه المشكل. لا كيعرفوا كاع الناس اللي خدامين معاهم، كيعرفوا الاماكن ديالهم وهما كيتحملوا المسؤوليه. ديك الساعة راه ما يصيفطوش الناس فلوسهم، راه ما يصيفطوش الناس فلوسهم، تيتحل المشكل. غير حنا ال livreur نهارو عنده خصو يلا يشد فيها الاخوان الوقت ديالو اللي غادي يكفيه بالسلامة والعافية باش يكمل les commandes اللي عنده. ما هو احنا في غنى عن المشاكل. المهم الاخوان، اعتبروا هذه القصة هذه، الناس خداو ديالهم وكل شيء مشى بامان، ورجعنا لهذاك حتى هو ديالو، جاتو 100 درهم حتى هو راه ما ضاعش. والله يهدي ما خلق، ونتمنى والله يعجبكم الفيديو الاخوان، وتبقاو على خير الفيديو الجاي ان شاء الله.